مساء النور لحباب الزينة، أهلا وسهلا بعد الصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، بعد غياب طويل ورحلة من المرض. هنا هذه الفيديوهات كنت مصورات من قبل المرض نتاعي وفي بداية المرض نتاعي، قلت والله ما من هذا إلا درت مشاركتكم معايا. هنا في الصباح رحنا انا واختي، بعد كنت مرات ورحت انا واختي لل dispensaire، درت البره اللي دارت فيا حاله. هنا العساس مسكين قلع لنا الكرموس، ربي يحفظه ما شاء الله، واحد الكرموس حلوة كي العسل في وقتها، ما دروك ما بقاش، راها باقية بصح حاجة قليله بلايص بلايص. هنا بعد ما ولينا البنات كانوا داروا الدار، داروا ال ménage تاع الدار، نقاو. هذه دار اختي ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه سكنه كيما نقولوا قديمة وسقدتها وعندها سكنتها جديدة، ان شاء الله ربي يعطيها وربي يرزقها باش تكملها ان شاء الله بحول الله يا رب العالمين. هذه كوزينه تخرج في الكراج، بصح ما شاء الله دويره صغيرة وتبارك الرحمن. المهم الانسان يكون واقف مع حويجاته وعايش هاني والصحة برك، الانسان يطلب الصحة برك. والله يا خواتاتي يا خاوتي ما كاش كيما الصحة، كي تروح لك الصحة ما يبقى لك والو، ما تخمم حتى في حاجة ولو كان يكون عندك اللي يكون او صاي، تولي تشوف في الحاجة كيما هكا وعينك ديرها، عينك تنقيها، عينك تسقمها وما تقدرش، الله غالب. والحمد لله رب العالمين الإنسان المؤمن يبتليه بابتلاءات نتاع المرض، والحمد لله تجي الشدة وعاود رب العالمين يأتي الفرج، نحمدو ربي ونشكروه. وكامل اللي سقساو عليا واللي وقفوا معايا لو بدعاء لو بكلمة، لو كامل اللي سقساو واللي ما سقساوش واللي دعاو لي ربي يجازيهم بالخير ان شاء الله. المتتبعات نتاوعي والمتتبعين ربي يحفظكم، ربي يحفظكم، وكامل الدعاء ولكم بالمثل، اللي دعا لي بالخير ربي يحفظه وله بالمثل ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يفتح عليكم اجمعين. هنا جولة راني ندير لكم جولة، نتوما شوفوا صاي ما نقدرش نقول ندير لكم هذه الجولة وراني نحكي على الوقفة اللي وقفوا معايا، ربي يجازيهم خير والله. ناس ولقيتهم ما شاء الله تبارك الرحمن، وسعدت اللي دار الخير في هذا الوقت، وكاين اللي قلبه قاصح ربي يهديه وخلاص. هنا عندها عاود خرجه من جهة اخرى، عندها جرده هكا وبيت هكا نتاع ديباره، وطلع على السطح، وفي السطح وليداتها ربي يخليهم لها وكبروا في عزها ان شاء الله، وتشوفهم في اعلى المراتب يا رب العالمين. دايرين الحمام ودايرين الدجاج، والدجاج يجيبوا منهم البيض، هذاك الصغيور شعطوط كي الدجاجات تحط البيضة يكون معاها يرفدها. خالتي روحي تشوفي الدجاج، خالتي روحي تشوفي الدجاج، روحي تصوري. شوفوا الحمام هنا يديروه في رقبتهم، يديروهم داك موالف معاهم ما شاء الله. الوليدات هادو هما يبغوا هاد الحوايج. وعندها داليا نتاع العنب ما شاء الله تبارك الرحمن، هذيك المنطقة اللي ساكنين فيها كامل المنازل فيهم الداليات تاع العنب وكلش تبارك الله ما شاء الله. عندها زوج والثالثة ان شاء الله عن قريب غادي تحطها هي، غادي تبقى دير لها والله ياكلوا ويوكلوا ما شاء الله. عنب، منطقة نتاع العنب هذه منطقة بني سنوس، ربي يبارك ويزيد، المنطقة العريقه نتاع بني سنوس. شوفوا هنا ولد اختي في دارهم، شوفوا هي زعما تقول واقفين عادي. هنا بعد ما وقت الفطور درنا فلفل ويا البنات، هاد الفلفل انا ما ننساهش كامل. شتي هنا راجلها ما شاء الله هو خدمته واحدة اخرى، بصح يبغي هاد الحوايج، عنده جرده يدير فيها كلش، هادو خيرات نتاع يديه كيما قال ربي يعطيه صحيحته ويقوي رزقه ان شاء الله يا ربي. هنا شوات الفلفل وشوي الطوماطيش، ودارت الفلفل المدقوق، يقولوا له هما فلفل مدقوق، وهذه اسمها هما في بني سنوس القديحه، مانيش عارفه في المناطق اخرين كاش يقولوا لها. يا البنات واحد البنه ما تنساش، دير شوي الفلفل يا ويدقوه كيما هكا وديروه بزيت الزيتون يجي واحد الفلفله ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا انا كنت نقي في الرمان، نقيت لهم الرمان، درنا الدنجان. وقصيناه وقليناه، ودرنا هذاك الفلفل المدقوق، ودرنا سلطة. وربي يكثر خير اختي ان شاء الله ويعطيها صحيحتها ويقويها ان شاء الله. ودعوا لها البنات، هي ربي يعاونها ويقدرها هي تاني في دار العائلة، وربي يعاونها ويقدرها مع وليداتها ان شاء الله. والتعب، شوفوا هنا بنتي الصغيرة وراتها خالتها كاش دير وكتدير فيه، فرقت رجليها وكوماسات. طوماطيش هنا مشوية عاود كذلك، ويديروا فيها زيت الزيتون الملح، هذا ما كان ما يطيبوه ما والو، غير كيما هكا يدقوه واحد البنه انا ما ننساهاش. وقلت لاختي، قلت لها خاصني نشري هذيك القديحه، قالت لي اختي كاينه منها، قلت لها المرة الجاية كي تجي جيبي لي وحده معاك، ولا كي نجي نشري وحده وصاي. المهم حنا من جهتنا ما شفتهاش انا، مانيش عارفه est-ce que كاينه est-ce que ما كايناش، مانيش شايفتها. المهم المنطقة اللي ساكنين فيها ما كايناش وصاي. يجي واحد البنه فيه علامة، اللي عنده هادي يجربها ويقول لي ما طيبيه ما والو. هما يقولوا له المدقوق كل منطقة والاسم نتاعها. هنا صاي، هنا كانوا داروا له الزيت وكامل وخلطوه، واحد الماكلة روعه، surtout الا درتي فيه الحار. حنا ما درناش فيه الحار على سبه البصوص، بصح اللي يبغي الحار يدير الحار. هي واحد الماكلة زعما تحطها هي منها هكا وتاكل، باش يجي علامة. واحد الخبيز هكا تاع المطلوع تاع المطروح يجي روعه. هي هنا اختي عاود دارت ال macédoine، جابت لي قدامي انا خلطتها، انا كنت نخلط فيها، نقيت الرمان وخلطت ال macédoine، شي يدير المدقوق شي يدير الدنجه. كي يكونوا البنات ويكونوا هكا كنا نحكوا، كنا والله شي نهارات مهما مرضت تماني بالاخر بداني المرض تماني، بصح زعما فوتنا شي ايامات ما شاء الله تبارك الرحمن ربي. هيا macédoine راكو تعرفوها، الطون مايونيز، وفي الباسينه الكبيرة البنات كنا عائلة ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا قلت لاختي حطي لنا فيها، انا باغي ناكل منها هكا، جات في خاطري بغيت ماكله منها. وربي يدومها نعمه ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يكثر الخير. ونشكر كما قال شيخ اختي ربي يبارك فيه، حتى هو تاني مسكين كان يخرج معانا يدينا، وربي يشافي عزوجتها وربي يخلي لها وليداتها ويرزقها ان شاء الله من حيث لا تحتسب. هنا كنا ناكلوا مع البزوز مع ربي يدومها ان شاء الله نعمه يا رب العالمين. بعد هذا المشية نتاع اختي والله يا البنات نهار جيت فيه نروح على غدوه مرضت فيه، سبحانك يا الله، ما زدتش بزاف، على غدوه مرضت فيه طريحه الفراش. هذا شي يقول لك كل حاجة رب العالمين تجيك من حيث لا تعلم. هنا والله كنا عيانين، ولاد اختي يا خالتي نديوك البلاصة وين يخدم بابا الجنان تاعنا، واحد البلاصة شابه وانا عيانه، قلت لما نقدش نتمشى خالتي، لا حنا نمشيوك، حنا نجروك، حنا نديوك مساكن. surtout واحد شحن والله درت له خاطره، كنت شوية عيانه يا وهبطنا يا مشينا مناظر زعما ما شاء الله تبارك الرحمن، حاله شابه. وهاد السيلان تاع الماء، هاد الواد، وهداك السيلان تاع الواد هداك ما طبيعي حلو، هما عندهم منا غير العيون الحلوين، ما عندهمش يشربوا، عندهم ما شاء الله خفيف ما شاء الله. قلت لهم سيوا نتوما داركو عاد عايشين الطبيعة، هنا شجر تاع الرمان، جنانات ملي بدينا نتمشاو الجنانات تاع الزيتون تاع الرمان ما شاء الله، واحد المنظر يغير والله لا يغير. شوفوا ديتكم زعما تحويسه معايا في الطبيعة. هنا اللي غارسين الغرس اللي دايرين في، شوفوا هادو يا البنات كان تعرفوا على المرض اللي كان فيا ولد اختي، جا رفده وجا جايبه يجري وريهني وانا حسابني غادي يخوفني بيه، تعرفوا نطلق رجليا واحد الهربه ونتوغ ربي اللي خلقني مزيان، الناس ما كانوش من تما يحسبوا كاش حاجة نموت من الفكرون. هذا بلوط، اول مرة نشوف الشجرة تاع البلوط، اول مرة شوف، اول مرة شفت الشجرة تاع البلوط قدامي، والله يا واحد الجريه ضربتها على داك الفكرون. انا واحد الخوافه، خوافه بزاف، عندي فوبيا من كلش. ما تضحكوش عليا البنات، يا وقبلوا عليا لي شحال ما درت لكم المونتاج. صافي راني شغل نسيت، راني في شهرين والله راني ناسيه. قبلوا عليا حبايبي الزينين، ربي يحفظكم ويخليكم ليا ان شاء الله يا رب العالمين. كامل كما قال سقسيتو عليا، حسيتكم عائلتي الثانية والله العظيم. قلت هكا نشوف في les messages في السبيطار، نشوف هكا في الاخر بعد خطره نحكم التليفون باش ندير قران، والله نشوف داك les messages نتاعكم، ايا نقول لبنتي ردي عليهم، تقول لي ماما صح دوك نكون قاده دوك نرد عليهم دوك من هي. ربي يحفظكم اجمعين. شوفوا البنات هنايا هذه شابه تسيل شغل بلاصة غارقة ومن هي يسيل عادي. ايا وهناك شوفوا فين راهم قاطعين داك هذوك هما اولاد اختي وبنتي الصغيرة، وانا كنت عادة التالي يضحكوا عليا يقولوا لي ديما انت التالي خالتي، نقول لهم مع خالتكم صاي ما تبقاش تمشى، يضحكوا عليا. شوفوا هنا تقول ما نروحش، واحد الطبيعة واحد برد الحال. خاطر النهار اللي مشيت انا كانت عاد شوية سخانه ماشي كيما اليوم. شوفوا هنايا هذا ما طبيعي حلو، غير خاطر هما من تما عندهم العيون بزاف ما شاء الله تبارك الرحمن، كل عين والاسم نتاعها. هنا هذا الجنان وصلنا له، فيه الكرموس، فيه كلش، فيه الكرموس، فيه الزيتون. هذه بطاطا يبان لي غارسينها ولا الله اعلم. كاين حتى الداليه تاع العنب، المشماش، كلش غارسينها، الخوخ، اللوز، هيك شجرة اللوز، كلش. هذا جنان راجل اختي مسكين كيجي من الخدمة عنده هاد الجريدة هادي، عنده هادي وحده اخرى. هادي جرده داير فيها غير الشجرة. شوفوا هذيك الشجرة من هي، شوفوا العنب اللي فيها ما راهش يبان مليح ما شاء الله تبارك الرحمن. قلت لكم بلاصة تاع عنب وبلاصه تاع مشمش، تعرفوا واحد التفاح وواحد البوعويد عاود داير ما شاء الله من داك الماء حلو والارض مليحة. كاين البلاصة العنب يخدم في بلايص ماشي كلش بلايص. وربي يبارك ويزيد وربي يقاويهم ويعطيهم صحتهم ان شاء الله يا ربي ويعاونهم. هنا شوفوا واحد المنظر كي طلعنا، هادي طلعنا صاي، طلعنا من الجنان، طلعنا هي باش نروحو. علامة ما شاء الله. اول مرة نسكت ونخليكم مع المناظر. وكامل البنات اللي راهم يتفرجوا فيا القناة والمشاهدة كامل هبطت مدة كنت محبسه، ديروا j'aime وكملوا لتالي، كملوا لي المشاهدة ربي يحفظكم. ديروا j'aime والاشتراك ما تنساونيش اللي ما مشتركش، وكملوا المشاهدة باش القناة تطلع شوية. كامل هبطت راحت فيها كامل خلاص. شوفوا هنا هادي كي شفتها انا عجبتني، كان باقي فيها يحبل. يا ولد اختي طلع قلع ملي. شوفوا مين طلع منا كان باقي فيها حبه. هذا من يبان لي الحار، يبان لي الحار. هادي عاود جنان واحد اخر عاود رحنا له، داير الحار، داير الكابويه، حنا نقولوا الكابويه، القرعة، داير حويجات كيما هكا ياكلوا منهم، داير زعما غير للدار ياكلوا منهم، ماشي يبيع منهم. والله ما شاء الله تبارك الرحمن. ها هي القرعة هنا غارس منا، غادي غارس يبان لي البطاطا، ماشي يغرس البطاطا والله اعلم. شوية من تما لهنا راني نسيت، هادي شهرين راني نسيت. هنا بعد ما رجعنا للدار بالطبع قهيوه ومبسس، ربي يخلي ايادي اختي ويسلمهم ان شاء الله يا ربي يعطيها الصحة. هنا نبسس وقهوة ومن بعديها العشاء، ولينا العشاء. وزعما الحمد لله ضيافة كما قال ما خلاتش الحاجة اللي قلت راه في خاطري دارتها، ربي يخلي لي اختي ويعطيها صحتها ان شاء الله يا رب العالمين. هذا البنات اللي عارفه يقول لي بركوكس بالخليع، حنا نقولوا الخليع وانتم تقولوا بالك القديد. وهذا هي عشاتنا وربي يحفظكم. ما تنساوليش ال j'aime، بغيت نطلع لكم هذا الطله بعد مرض وايام طويلة، وربي يشافي ويعافي ان شاء الله يا ربي الجميع كامل اللي راه مريض ربي يشافي. شوفوا جا واحد البركوكس علامة مع الحشايش، اللي بغى الحشايش يدير واللي ما بغاش ما يديرش. حنا نقولوا له بركوكس بالقديد بالخلي مع العنب مع السلاطه نتاع النهار مع فلفله. ربي يدومها نعمه ويكثر الخير ان شاء الله، وربي يحفظ لي اختي ويخليها ليا ان شاء الله يا ربي، ويخلي لها وليداتها تشوفهم في اعلى المراتب. هذه بصله محمسه مع الاخر دارتها، والحمد لله يا ربي. مع السلامة، تهلاو في رواحكم، مع السلامة.